السمكه دي كل لما تبقى كبيره السم بتاعها بيبقى جامد. وديت اخطر حاجه اللي هي بتبقى بيضه ديت مش الخضراء، منها لونها زيتي، وفي منها النفيخه، القراط او النفيخه او الفيجو دوت اهو، او الارنب، ليك كذا اسم. هو اللحم بتاعه اللي بيتاكل فيه الصدر دوت، اللحم بتاعه عامل زي صدر الفراخ بالظبط، صدر الفراخ بالظبط. وهو حيوان مفترس، اللي بيقول لك ياكل اعشاب، لا ده ما بياكلش اعشاب، ده اسنانه بتاكل الشبك اهي. بص عامله ازاي، سنان متوحشه، دي مش اسنان، ديت عظمتين اهي، عامله ازاي. وبص راسه، قوه الفك بتاعه، راسه طويله وعينيه حاده وسمكه مفترسه خالص. فاني بقول تاني وتالت وعاشر، والله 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 واحد صاحبنا واعرفه معرفه شخصيه كان بياكل منها باستمرار، جاله زي فشل كبد. فبحذر الناس منها وبحذر من السمكه الصغيره، وارجوكم اشهروا وانشروا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.